House London. يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا شلونكم، شلون الصحة حبايب قلبي، اخباركم، علومكم؟ مشتاق لكم هواي هواي. نرجع ونقول لكم كل عام وانتم بخير، صحة وسلامة ان شاء الله، سلامة الاهل بكل جميع دول العالم العربية. فديتكم وفديت ارواحتكم. بس راح اقول لكم حكاية يا شباب، اني اريد اصارح شباب باخوتي واعزائي وولد خالاتي او ولد خوالي او بنات خالتي او خالاتي وامي خاصة، فديتها وفديت او نسباني حبايب قلبي اثنيناتهم اخوتي. شلونكم؟ نرجع ونقول لكم كل عام وانتم بخير ان شاء الله. سنة جديدة، سنة خير، سنة الطيب، سنة مفاجآت ان شاء الله بعون الله. بس راح اقول لكم حكاية شباب، امانة الله ورسوله، امانة الله ورسوله، خوفا اني مقصر ويا واحد او ويا وحدة، ساء عليها، غلط عليها او غلط عليه، برونا الذمة، لانه هاي السنة يعني كل الموجودين من الصغير للكبير او من الكبير للصغير، فديتكم وفديت ارواحتكم. ان شاء الله سنة خير علينا وعليكم بالصحة والسلامة. واخوكم هو اللي صاحب الصفحة الرسمية باسم محمد العراقي، هو نفسيتني اني قاعد احكي وياكم. وهسه لا تريدون كاميرتي، اذا تريدون تشوفوني ان شاء الله راح هسه بعد شويه انزل على القناه مالتي، okay؟ ما اقصر وياكم، وفديتكم وفديت ارواحتكم. وهاي الصفحه الرسميه مالتي، okay؟ راح اطلع لكم الصفحه الرسميه باسم محمد العراقي، okay؟ فديتكم وفديت راحتكم. هو هذا اني، okay؟ صاحب هاي الصورة هو اني شخصيا، okay حبايب قلبي. وفديت اللي علق لي، فديت الكل ابو شيء، okay حبايب قلبي. واخوكم ما يقصر، okay؟ وهذا الشباب راح اقول لكم حكايه، هذا الرابط مال شات ولد اسمه صديقي اسمه ستار، okay حبايب قلبي. وهذا الصفحه مالتي الرسميه باسم اداره الصفحه، هو محمد العراقي. وفديتكم وفديت ارواحتكم، ونقول لكم كل عام وسنه جديده وانتم بألف بألف خير. فدوى روح للخد كبد بد غيرك ولا حب احد، كبد بد فدوى روح للخد كبد بد غيرك ولا حب احد. كبد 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 بد فدوى روح للخد. رجعنا لكم يا شباب. شباب اني راح انزل هذا الفيديو، راح انزله ان شاء الله هسه، راح انزله وعون الله وبيته. بس امانة الله ورسوله راح اقول لكم مرة الاخيرة، no دين، no سياسة، no طوائف، okay؟ راح اقول لكم حكاية واحدة، اني الحلو بيه ما احب الطوائف، ما احب العنصرية، ما احب كل ابو شيء، okay حبايب قلبي. والشغلة الثالثة، اني احبكم، وان شاء الله على حسن ظني. احبكم للموت. okay، يلا حبايب قلبي، نقول لكم تلاقون على خير، وراح هسه راح انزل الفيديو مالتي وفديتكم، فديت رواحتكم. اهم شي اقول الحكاية، كل عام وانتي بألف خير يا احلى انسانة عندي، هي امي وام الوفا، ام اللي ربتني، وام اللي كل شيء اللي علمتني واللي خلتني اتربى خوش تربية، وفديت خواتي، وفديت نسباني وخالاتي وولد خالاتي وولد خالتي، الكل عالراس، واصدقائي من group ملوك friend، من عراق، هو هذا group عراق friend. فديتكم وفديت ارواحتكم يا حبايب قلبي، وارجع اقول لك كل عام وانتم بخير، صحة وسلامة اخويا وفيفا الاخوة ان شاء الله، سيمو وزيد نوكيا وكل الجماعة اللي القريبين علي وانا قريب عليهم باسم كام فروق وبالتوك. هذا نكي بالبالتوك، okay علشان okay حبايب قلبي، هذا نكي اللي هو بالبالتوك. فديتكم وفديت ارواحتكم، و bye على راسي الكل. okay، بس امانة الله ورسوله. اهم شي ابو حسوني، ابو حسوني وخالتي ام هيثم وكلهم ان شاء الله، وام حسوني بعد منو فوقي ابن خالي المرحوم قاسم حمودي ابن الخالي قاسم الله يرحمه، وبعد منو خالتي ام عبد الله اللي هي بامريكا. وفديتكم وفديت ارواحتكم، ونتلاقى ان شاء الله اقرب وقت، او ان شاء الله تعود الامن والامان على العراق. جو حبيب محمد. وعلى فكرة يا شباب، اني البالتوك باسم اسمي يعني بنت، عرفت شلون؟ واني 24 ساعة تلقوني بهذا ال room، بهذا ال room الموقع، okay، اللي ال owner ال room اللي هو برنس خالد. okay، ان شاء الله دوم الاخوة. okay حبيب قلبي، هذا دايم اخوه ما اعرف ابن عمه. ونقول لكم برونا الذمة المرة الأخيرة حبايب قلبي، واقول لكم تلاقون على خير، فديتكم وفديت ارواحتكم. يلا حبايب قلبي، bye، اموت عليكم يا احلى لستة واصدقاء وامي الحبيبة، كل عام وانتم بخير. هاي مقدمة. okay حبيبتي، يلا bye. واهم شي خالتي ام ابراهيم، okay، وكلهم على الراس، وخالتي ام عبد الله اللي هي ببغداد، وسلمنا على الكل امانه. يلا حبايب قلبي، bye bye.